أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الوحدة الثانية عشرة 12th unit الهوايات hobbies الدرس السابع بعد المية القراءة reading التدريب الأول first exercise اقرأ الفكرة ثم أجب عن الأسئلة. Read the paragraph then answer the questions. Mr. Usman Muhammad, Mr. Yasini, نعم. read this. أوكي. شريف طالب في الجامعة، وأخته زينب طالبة في الجامعة أيضا. هو يدرس الهندسة وهي تدرس الطب. شريف لديه هوايات كبيرة. هو قصيدة يحب كثيرة. هو يحب السفر والمرسلة والقراءة والمراسلة ومراسلة والقراءة. وزينب لديها هوايات كثيرة أيضا. هي تحب القراءة والصحافة. answer these questions. أين يدرس شريف؟ شريف يدرس في الجامعة، طالب في الجامعة. في أي كلية يدرس؟ آه، آه، في أي كلية يدرس؟ آه، هو طالب في الجامعة. No, wrong answer. In which faculty he studies? He studies in the faculty of هو يدرس engineering. الهندسة. Wrong answer again. لا في هندسة. He studies in the faculty of engineering. أوكي. هي تدرس في كلية في الجامعة. Wrong answer. آه. Listen carefully. أوكي. The answer is يدرس في كلية الهندسة. أوكي. Repeat. يدرس يدرس في كلية الهندسة. Next. نعم. ما هواياته؟ آه هو ما هو هواياته كثيرة. هو يحب سفر والمراسلة والقراءة. سفر والمراسلة والقراءة. سفر والمراسلة والقراءة. في في أي كلية تدرس زينب؟ زينب تدرس في كلية الطب. م- ما هواياتها؟ آه، وزينب لديها هوايات كثير أيضا. Don't use either هي in answer. آه، هي تحب قراءة والصحافة. قراءة والصحافة. قراءة والصحافة. तारा. अस्सलाम वालेकुम उस्ताद। वालेकुम अस्सलाम. Repeat what you hear. ओके। الوحدة الثانية عشرة. الوحدة الثانية عشرة. الهوايات. الهوايات.
الدرس السابع بعد 100. الدرس السابع بعد 100. القراءة والكتابة. القراءة والكتابة. أولا القراءة. أولا القراءة. التدريب الأول. التدريب الأول. اقرأ الفقرة ثم أجب عن الأسئلة. اقرأ الفكرة ثم أجب عن الأسئلة. شريف طالب في الجامعة. شريف طالب في الجامعة. وأخته زينب طالبة في الجامعة أيضا. وأخته زينب طالبة في الجامعة أيضا. هو يدرس الهندسة. هو يدرس الهندسة. وهي تدرس الطب. وهي تدرس الطب. شريف لديه هوايات كثيرة. شريف لديه هوايات كثيرة. هو يحب السفر والمراسلة والقراءة. هو يحب السفر والمراسلة والقراءة. وزينب لديها هوايات كثيرة أيضا. وزينب لديها هواية كثيرة أيضا. هي تحب القراءة والصحافة. هي تحب قراءة والصحافة. Mariam, Yes, Madam. read this. أحمد صديق سعيد. أحمد يدرس في كلية التربية. كلية وس- التربية. كلية التربية. وسعيد يدرس في كلية الطيارة. طيران. طيران. أحمد أحمد يسكن في القرية. وسعيد يسكن في المدينة. يذهب أحمد إلى الجامعة بالحافلة. ويذهب سعيد بالسيارة. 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 يدرس أحمد في الأسبوع أسبوع 20 ساعة. 20. 20 ساعة. 20 ساعة. ويدرس سعيد في الأسبوع 30 ساعة. أحمد يحب قراءة الكتب والمجلات والصحف. وسعيد يحب السفر والمراسلة. عثمان محمد. Do you hear us? Sorry, sir. I want to be excused. I cannot speak. Okay. Sorry. Okay, you want to be a listener, okay? Sarah, أستاذ. answer these questions. أوكي. من صديق سعيد؟ أحمد صديق سعيد. ماذا يدرس أحمد؟ أحمد يدرس في كلية التربية. Wrong answer. ماذا يدرس أحمد؟ أوكي. ماذا what does أوكي. ماذا يدرس أحمد؟ uh, mm, so what does he study, right? What does Ahmed study? Ahmed studies education. أوكي. أوكي. هو يدرس في كلية
تربية. Wrong answer. So Listen صديق. carefully. Okay. يدرس أحمد التربية. Nothing else. Okay. يدرس أحمد تربية. ماذا يدرس سعيد؟ هو يدرس طيران. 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 أين يسكن أحمد؟ هو يسكن في القرية. أين يسكن سعيد؟ هو يسكن في المدينة. كيف يذهب أحمد إلى الجامعة؟ يذهب بالحافلة. يذهب بالحافلة. Okay. كيف يذهب سعيد إلى الجامعة؟ بالسيارة. Okay. كم ساعة يدرس أحمد في الأسبوع؟ آم، هو يدرس 20 ساعة في الأسبوع. 20 ساعة. 20 ساعات في الأسبوع. كم ساعة يدرس سعيد في الأسبوع؟ سعيدا يدرس 30 hours. It is 30. أستاذ. 30 ساعة. Okay, it is 30. Yes. 30 ساعات في الأسبوع. Yes. ما هوايته أحمد؟ أحمد يحب قراءة الكتب والمجلات والصحف. ما هوايته سعيد؟ هوايته. هوايتي. أوكي. هوايته. ما هي تو. أوكي أستاذ. ما هواية سعيد؟ سعيد يحب السفر والمراسلة. مستر ياسيني. التدريب الثاني. التدريب الثاني. اقرأ الفقرة ثم أجب عن الأسئلة. اقرأ الفقرة ثم أجب عن الأسئلة. أحمد صديق سعيد. أحمد صديق سعيد. أحمد يدرس في كلية التربية. أحمد يدرس في كلية التربية. وسعيد يدرس في كلية الطيران. وسعيد يدرس في كلية الطيران. أحمد يسكن في القرية. أحمد يسكن في القرية. وسعيد يسكن في المدينة. وسعيد يسكن في المدينة. يذهب أحمد إلى الجامعة بالحافلة. يذهب أحمد إلى الجامعة بالحافلة. ويذهب سعيد بالسيارة. ويذهب سعيد بالسيارة. يدرس أحمد في الأسبوع 20 ساعة. يدرس أحمد في الأسبوع 20 ساعة. ويدرس سعيد في الأسبوع 30 ساعة. ويدرس سعيد في الأسبوع 30 ساعة. أحمد يحب قراءة الكتب والمجلات والصحف. أحمد يحب قراءة الكتب والمجلات والصحف. وسعيد يحب السفر والمراسلة. وسعيد يحب السفر والمراسلة.
التدريب الثالث third exercise سل بين السؤال والجواب المناسب. Join between the question and the appropriate answer. مريم. نعم معلم. ماذا تقرأ الآن؟ أقرأ القرآن. ما هوايتك يا عثمان؟ ما هوايتك؟ هوايتي الفروسية. هواية الفروسية. هوايتي الفروسية. أي جامعة تختار يا سفيان؟ أختار جامعة الصحافة. أختار صحافة. جمعية الصحافة. أختار جمعية الصحافة. هل تحب هل تحب هل تحب خطا عربية؟ هل تحب؟ نعم أحب الخط العربية. كم ساعة تقرأ في اليوم؟ كم ساعة؟ أقرأ 6 ساعات. أقرأ 6 ساعات. هل هذا جناح الصحافة؟ جناح الصحافة. لا، هذا جناح الطوابع. جناح الطوابع. هل تفضل الفروسية؟ نعم، الفروسية هوايتي. هل زرت معرض الكتاب؟ نعم زرته. هل تحب الرياضة؟ هوايتي نعم أحبها. تدريب الرابع اقرأ الفكرة ثم أجب عن الأسئلة. Read the paragraph then answer the questions. Sarah. Yes, Ustad. Can I start? Yes. Okay. زار جميل وجلال معرض الهوايات في الجدة. في معرض الهوايات جناه جمع الطوابع، وجناه خط العربية، قتل. وجناه خط العربية، وجناه صحافة، وجناه التدبير المنزلي، وجناه ريادة. في جناه جمع طوابع من كل بلد. وفي جناه خط العربي آيات بخط نسخ وخط الرقعة. وفي جناه الصحافة صحف ومجلات وكتب. وفي جناه التدبير المنزلي طعام من كل بلد. وفي جناه الرياضة كرة القدم وكرة السلة والسباحة والفروسية إباحة. والسباحة وفروسية والفروسية. والفروسية. Mr. Yassini. Mr. Yassini. Miss Mariam. نعم معلم. Answer these questions. من زار معرض الهواية؟ زار جميل وجلال.
أين معرض الهوايات؟ أين معرض الهوايات؟ أين في Where? أين أين معرض الهوايات في جدة. في جدة. في جدة. بعدين ماذا في جناح جمعية توابيع في المعرض الهوايات؟ ماذا في ماذا في جناح جم التوابع? What is in the stamp collection stall? stamp collection store في معرض الهوايات جناح no, no. وجناح الخط The answer, العربي listen carefully. ماذا في جناح جم التوابع? What is in the stamp collection stall? في جناح جم التوابع توابع من كل بلد. Stamps from ومن كل each بلد. country. من كل بلد. أوكي. ماذا في جناح الخط عربي what is this معلم؟ في في جناح الخط العربي آيات بخط النسخ وخط الرقعة. In the Arabic calligraphy style, there were Quranic ayahs in Nasakh style and Ruqa style. خطي ورقاد. أوكي. ماذا في جناح الصحافة؟ ماذا في وما جناح الصحافي صحف ومجلات وكتب. في جناح الصحافة صحف ومجلات وكتب. ومجلات وكتب. ماذا في جناح التدبير المنزلي؟ منزلي طعام من كل طعام عام من كل بلد. بلد. ماذا في جناح الرياضة؟ كرة القدم وكرة السلة والسباحة والفروسية. تارا. التدريب الرابع. التدريب الرابع. اقرأ الفقرة اقرأ الفكرة ثم أجب عن الأسئلة. ثم أجب عن الأسئلة. زار جميل وجلال معرض الهوايات في جدة. زار جميل وجلال معرض الهوايات في الجدة. في معرض الهوايات جناح جمع الطوابع وجناح الخط العربي وجناح الصحافة وجناح التدبير المنزلي. في معرض الهوايات جناح جمع الطوابع وجناح الخط العربي وجناح الصحافة وجناح التدبير المنزلي وجناح الرياضة. وجناح الرياضة. في جناح جمع الطوابع طوابع من كل بلد. في جناح جمع الطوابع توابع من كل بلد. وفي جناح الخط العربي آيات بخط النسخ وخط الرقعة. وفي جناح خط العربي آيات بخط النسخ وخط الرقعة. وفي جناح الصحافة صحف ومجلات وكتب. وفي جناح الصحافة صحف ومجلات وكتب. وفي جناح التدبير المنزلي طعام من كل بلد.
وفي جناح التدبير المنزلي طعام من كل بلد. وفي جناح الرياضة كرة القدم وكرة السلة والسباحة والفروسية. وفي جناح الرياضة كرة القدم وكرة السلة والسباحة سباحة. سباحة وفروسية. مستر ياسيني. نعم. التدريب الخامس fifth exercise اقرأ الكلمات والنص read the words in the text ثم اكتب الكلمات في الفراغات then write the words in the blanks so use these words to fill these blanks start. أوكي. الشاي. ماذا؟ واحدة. مكتبة. القدم. الثانية. هل تحب القراءة؟ هل لديك مكتبة في البيت؟ ماذا تقرأ من الكتب؟ كم ساعة تقرأ في اليوم؟ هل تقرأ في اليوم؟ هل في بيتك مكتبة كثيرة؟ only مكتبة nothing else. هل في بيتك مكتبة؟ هل في بيتك مكتبة؟ كم ساعة تشاهد تلفاز في اليوم؟ هل تفضل قراءة أم التلفاز؟ تفعل أيام العطلة؟ كم ساعة ماذا تفعل أيام العطلة؟ Finish. The second one. Yes. لي ثلاث هوايات. لي ثلاث هوايات هي القراءة ومشاهدة التلفاز والرياضة. تلفاز ومشاهدة التلفاز والرياضة. القراءة هوايتي الأولى ومشاهدة التلفاز هواية تلفازي. مشاهدة التلفاز هوايتي هوايتي الشاي. No. هوايتي واحدة. My second hobby الثانية. القدم. الثانية. هوايتي الثانية والرياضة هوايتي الثالثة. في بيتي مكتبة كبيرة فيها كتب كثيرة. اقرأوا في اليوم 3 ساعات. أقرأ في اليوم 3 ساعات وأشاهد وشاهد تلفاز ساعة واحدة في اليوم. أحب السباحة وكرة القدم وأذهب إلى شاطئ البحر 3 أيام في الأسبوع للسباحة. وأذهب أنا وأصدقائي يوم الخميس بعد العصر إلى البر ونقضي وقتا جميلا هناك. وفي الليل تذهب إلى بيتنا ونذهب إلى بيتنا ونجلس ساعة نتكلم ونشرب
ونشرب الشاي والعصير. Miss Mariam, نعم معلم. read this question and answer it. ما هوايته؟ ما هوايته؟ What is his hobby or what are his hobbies? تحب القرآن؟ Wrong answer. What are his hobbies? His hobbies. Oh. له له ثلاث هوايات هي له القراءة ومشاهدة قراءة التلفاز والرياضة. ومشاهدة التلفاز والرياضة والقرآن. Nothing بس. else. Nothing else. بس. كم ساعة كم ساعة يقرأ في تقرأ؟ اليوم? How many hours he reads in the day? كم ساعة أقرأ؟ كم ساعة؟ 3 ساعات. يقرأ 3 ساعات. يقرأ 3 ساعات كم في ساعة اليوم. يشاهد التلفاز? How كم many ساعة؟ hours he watches كم television? ساعة يشاهد التلفاز؟ أشاهد التلفاز ساعة واحدة في اليوم. يشاهد. يشاهد التلفاز. كم يوما يذهب إلى شاطئ تذهب إلى البحر؟ شاطئ البحر. How many كم days يوم؟ he goes to the beach? كم يوم؟ بعد 3 أيام. 3 أيام. متى 3 يذهب أيام. مع أصدقائه إلى البر? When does he متى go with his يذهب friends? مع أصدقائي إلى البر؟ بحر. في الليل. يوم سوري. الخميس يوم سوري الأسد. يوم الخميس. يوم الخميس. بحر. سارة. القمر أبيض. سارة. القمر أبيض. الشمس صفراء. الشمس صفراء. القمر أبيض. القمر أبيض. الشمس صفراء. الشمس صفراء. الزهرة حمراء. الزهرة حمراء. التفاحة صفراء. التفاحة صفراء. الزهر الزهر خضراء. نو Wrong. الزهر الزهرة حمراء. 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 حمراء أستاذ سوري. الزهرة حمراء. التفاح صفراء. التفاحة صفراء. القمر أبيض. The moon is white. القمر أبيض. الشمس صفراء. The sun is yellow. الشمس صفراء. الدراجة خضراء. The bicycle is green. الشمس صفراء. The sun is yellow. الشمس صفراء. الدراجة أخضر. No. خضراء. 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 أوكي. التفاحة صفراء. التفاحة صفراء. التفاحة صفراء. الدراجة خضراء. The cycle is green. The bicycle is green. الزهرة حمراء. The flower is red. الزهرة حمراء.
التفاحة صفراء. The apple is yellow. التفاحة صفراء. القمر أبيض. The moon is white. القمر أبيض. الدراجة خضراء. The bicycle is green. الزهرة حمراء. الزهرة حمراء. Which option? Sir, the third one. الزهرة حمراء. Mr. Yassini. نعم. Yassini. البناء أبيض. هل هي تقرأ صحيفة؟ هل هي تقرأ صحيفة؟ راشدان. هذه دراجة. القطة بيضاء. هي بيضاء. القطة بيضاء. القطة بيضاء. القطة بيضاء. المرأة تسبح. المرأة تسبح. لدي رجل أقلام. لدي الرجل أقلام. هو يسبح. هو تسبح. هي تسبح. Wrong answer. هي تسبح. wrong answer. هي تطبخ. هي تطبخ. كتاب. أنا بنت. الزهرة حمراء. كتاب. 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 البيض البيت زرقاء. البيتة زرقاء. البيضة زرقاء. لديها بعض الخبز. 10 يورو. هم يأكلون. هم يأكلون. هم يأكلون. هم يأكلون. سيارتان. الكتاب مغلق. أحب أمي. المرأة تجري. المرأة تجري. المرأة تجري. المرأة تجري. هل هي تقرأ كتابا؟